السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في الفيديو ده تتعلموا إزاي تعملوا بيزنس كارد أو كارت شخصي ليك أو للشركة أو لأي حاجة أنت عايز تعملها الكارت ده، تعمله بالشكل ده بالظبط إن شاء الله. فتابع الفيديو بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة هتنزل برنامج فوتوشوب لو هو مش عندك، هسيب لك فيديو إزاي تحمله من تحت بالكراك مفعل ونزله عادي. تمام، بعد كده تدوس هنا كريت نيو أو فايل، هنا تدوس نيو. بعد كده كريت نيو، بعد كده هتختار هنا الأبعاد، هتخليها 9 وهنا 5، وبدل هنا بيكسلز هتخليها سنتيمتر. بعد كده اختارها تاني 9 عشان أحول البكسلات لسنتيمتر. بعد كده تخليها برضه 5 تاني. بعد كده الريزوليوشن هتخليه 300 زي ما هو. بعد كده بدل RGB color تخليها CMYK color. تمام، بعد كده تخلي الباك جراوند وايت زي ما هي. بعد كده تدوس كريت، تفتح معاك زي ما كده، زي ما هي كده. بعد كده هنا هتدوس على الدايرة دي، هتدوس على باترن. بعد كده تختار اللون ده، تختار الباترن ده، تخليها هنا بدل 100 تخليها 56. تمام كده 56. بعد كده هتنزل التكستشر اللي انا هسيب لك رابط تحميل كل المرفقات دي تحت في الوصف. تنزل التكستشر ده، بعد كده تخش يعني لو نطق الكلام بالانجليزي غلط يعني مش هتفرق يعني مش جاي اتكلم انجليزي ولا جاي اعلمك انجليزي. تمام، هنا تدوس هنا سكرين على تغير الشكل بتاعها، تخليها سكرين او ممكن تخليها اوفرلاي، بس انا هخليها سكرين زي ما هي، وأغيرها أخليها سكرين يعني. بعد كده هجيب أداة التكست. تمام، وتكتب اسم الشركة، مثلا أنا بعمل كارت. تمام، وأنا نوع الخط أخليه كامل، يعني أتمنى أن يكون صح اللي هو ده. تمام بعد كده هتختار الباك جراوند. بعد كده تعمل الشكل تنصيف الباك جراوند بس كده بالظبط. ممكن تطلع سنة بالظبط كده. بعد كده تدوس Alt، تدوس على الشكل. بعد كده تدوس Alt وكنترول مع بعض وتنزله كده. كده انت عملت دوبليكيت للتكست. بعد كده تغيره، تكتب المجال بتاع الشكل، مثلا أنا هكتب فوتوشوب ديزاين. تمام، بعد بعد كده تختار الخط. بعد كده تخليها على 11. بعد كده تعمل لهم ألاين كده بالظبط. بعد كده تختار اللاين تول، تعمل شيفت وانت دايس، تدوس على شيفت وانت تعمل الخط، تعمله كده بالظبط. بعد كده تختار التلاتة مع الباك جراوند، تعمل لهم ألاين، بس تختار أداة المفتول بس كده بالظبط. ما تدوس على دي عشان تبوظ لك الشكل ده. ولو انت عملت أي حاجة غلط ممكن تدوس كنترول زد وترجع تاني، يعني مفيهاش أي مشكلة. تمام، وكده انت يعتبر انت خلصت كده الباك بتاع الكارت. ممكن بس نطلعهم كده سنة فوق بالظبط. فانت كده يعتبر خلصت الباك بتاع الكارت. فتدوس على واحدة، بعد كده تدوس شيفت، بعد كده كنترول جي، كده بقت جروب. تغير اسم الجروب تخليه باك يعني عشان تسهل عليك، باك. تمام، بعد كده تخفيه عشان احنا مش عايزينه. بعد كده نعمل تاني باترن، أو ممكن نخش كده على الجروب واخدين ده والباترن، تستشعر والباترن. بعد كده تنزل تحت، تقوم على علامة اللاير دي وتقوم سايبها. كده طلعت لك هتلاقيك انت عملت لها دبليكيت. تمام، طلع برا الجروب، تقفل الجروب تاني أو عشان يعني متعملش الخطوة دي تاني. بعد كده تجيب أداة المستطيل
ما تدوس شيفت تعملها كده بالظبط وتلغي الفيل اهي. بعد كده تعمل ستروك اسود نغير اللون نخليه اسود ونخليه 8. بعد كده نختار الباك جراوند، بعد كده أداة الموف تول، وبعد كده نعمل له ألاين. تمام كده هو اتعمل له ألاين بقى في النص بالظبط. بعد كده هتجيب اللوجو بتاعك وتحطه هنا. تمام تعمله كده خلاص بالظبط كده. تمام بعد كده تجيب أداة اللاين تول وتدوس شيفت برضك، يعني انت لازم تدوس شيفت عشان لو انت لو انت اصدار الفوتوشوب بتاعك مثلا 2018 2019 او 2020 لازم تدوس شيفت، لو قبل كده ما تدوسش شيفت. وبعد كده هتنزل برضو الايكونز دي لو هي عندك عادي ما تنزلهاش كده. بعد كده تجيب أداة السليكشن مثلا وتختار بقى الحاجات اللي انت عايز تحط فيها يعني معلومات بتاعت الشركة. انت مثلا عايز تحط الويب سايت بتاعهم هتختار أداة الويب سايت اللي هي دي. تمام بعد كده مش عايزينها فأنا هختار اليوتيوب. تمام اخترتها اهي وتأكد انك واقف على الباك جراوند. بعد كده تدوس كنترول سي كنترول بي تقف تاني على الباك جراوند. وبعد كده تختار مثلا اختار تويتر تاني. ممكن تدوس الت وتقرب من وسكرول من الماوس عشان تقرب منها. بعد كده تدوس كنترول سي كنترول بي تاني. تمام وبعد كده تختار هنا اللي هي مثلا بتاعت التليفون أو فيسبوك. فاختار مثلا بتاعت الفيسبوك لازم تدوس شيفت وانت تعمل سيلكشن. بعد كده تاني أو كنترول زائد. بعد كده كنترول سي كنترول. دلوقتي هو قال لي إن اللاير اللي أنا مختاره أساسا فاضي مفهوش المكان اللي أنا حطيت فيه السلكشن عشان أعمل له كوبي. يعني تقول له اوكي. بعد كده هتنزل على الباك جراوند. بعد كده تدوس كنترول سي وكنترول في بس تقوم واخد كده نجرب ناخد واحد واحد. هي ظهرت مش عارف ليه يعني. تمام بعد كده تصغره. أظن كده بقى حلو. تمام بعد كده تجيب التاني تحطه برضه تصغره تحطه على بتاع اليوتيوب عشان تصغره على قده. عايز سنة بس عشان الاتنين يبقوا قد بعض. كده تنزلهم تحت تنزل تحت عادي. بعد كده تجيب التالت تحطه. تمام ما تدوسش شيفت تدوس كنترول زد عشان ترجع تاني. ما تدوسش شيفت وانت بتصغر أو تكبر عشان لو دوست شيفت هتبوظ معاك يعني أي كده باظت. تمام فتدوس كنترول زد ترجع تاني. بعد كده هتدوس تصغر عادي كده بس المنظر ده كده. بعد كده تختار التلاتة تمام وتختار تعمل لهم لاين كده بالظبط في النص والزيرو. يعني انت كده خليتهم في نفس الحتة. احنا مش عايزينهم في نفس الحتة. انت تنزل كل واحد لوحده اهو كده كده بالظبط. بعد كده تنزل ده كده. بعد كده تختار التلاتة تعمل لهم الاين. بعد كده تختار اللاين تول
دوس شيفت وانت دايس وانت بتعمله. تمام. وبعد كده تعمل البسط بتاعته اللي هي الشفافية تخليها مثلا 52. نشوفه كده. تمام. ممكن نقلله سنة كمان يعني 41 مثلا. الشكل التاني ثم تصنع. هتدوس هنا تعمل سكرول كده عشان بعد كده تنزله كده. تمام. بعد كده تختار الاتنين دول وتعملهم لاين كده بالظبط. تمام. بس كده يعتبر انك كده انت خلصت الكارت. مش هيبقى فيه غير انك تكتب بس كمان مثلا هنا في اليوتيوب مثلا تكتب www.youtube.com/. تمام. بعد كده تختار مثلا اسم القناة مثلا. تمام. بعد كده تختاره كده تقلل الخط تخليه مثلا 6. حلو 6. تمام. ممكن الخط تكبره سنة. بالظبط. تمام. بعد كده تجيب تكست ده تدوس عليه. بعد كده تدوس كنترول ألت تنزله. تمام. وتغيره مثلا www.facebook.com/. بعد كده تكتب مثلا اسم الحساب بتاعك. تمام. احنا ممكن نقلل الخط حبات مثلا نخلي 5 في الاتنين. الخط انا مغيرتوش زي ما هو. دوس 5 وهنا برضو تخليه 5. وبعد كده تدوس على الخط وبعد كده كنترول ألت تنزله. بعد كده برضو تكتب على تويتر. تمام. www.twitter.com. بعد كده تختار سلاش. بعد كده تكتب الاسم. تمام. بعد كده تختار ال3 وتعمل لهم لاين. تمام. لاين كده بالظبط. بعد كده ترجع كده اهو كده شكل الخط. ده كده شكل الكارت بالظبط. يعني انت مش هتحتاج تعمل حاجة تاني. بس كده ان شاء الله انت كده خلصت الكارت بتاعك. فتختارهم كده كلهم. بعد كده تعمل لهم كنترول جي كده. وبعد كده تسميه فرونت. وبس كده يعني انت ان شاء الله تكون كده خلصت الكارت بتاعك. بعد كده ممكن تدوس كنترول شيفت اس او وتختار مثلا الصيغة بتاعت الحفظ بتاعته JPG. تمام. وبعد كده تسميه مثلا هتسميه 3. تمام. وبعد كده نخليه فرونت. بعد كده تدوس سيف. تمام. بعد كده تدوس تخفي الفرونت. وبعد كده تظهر الباك. بعد كده تدوس كنترول شيفت اس. بعد كده تكتب باك وتكتب 3 مثلا. انا عندي 3 عشان ده تالت واحد. بعد كده اختار JPG برضه. بعد كده تدوس سيف. بس كده. ده يكون فيديو النهاردة. وتلاقوا تحت في الوصف لينك الفيسبوك بتاعي. لو عايزين أي استفسار أو أي حاجة ممكن تبعتولي عليه أو تسيبه في التعليقات تحت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ممكن تدعموا القناة تحت من البايبال لو حابين. وما تنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.